إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، ونسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. تعلمون أيها الأحبة أن الله خلقنا لعبادته، فقال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذه الحياة الدنيا هي حياة قصيرة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وقل من يجاوز 100. ولذلك نحتاج إلى أن نستثمر هذا العمر فيما يقربنا ويدنينا من الله تبارك وتعالى. والله جل وعلا في كتابه الكريم دعانا في كذا موطن من آياته الكريمة إلى المسارعة إلى الخيرات، وإلى الاستباق إليها، وإلى التنافس فيها. فقال جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال جل وعلا: فاستبقوا الخيرات. وامتدح الأنبياء عليهم الصلاة والسلام بأنهم يسارعون في الخيرات، وكانوا يدعوننا رغبا ورهبا، وكانوا لنا خاشعين. فميز الله السابقين من الأنبياء ومن الصحابة ومن الشهداء ومن الصالحين ومن من سار على نهجهم، ونسأل الله أن نكون منهم. ولذلك لما تحدث الله عن أهل الجنة يوم القيامة قال: وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، ثم قال: والسابقون السابقون، وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، ثم ذكر أصحاب اليمين، ثم ذكر السابقون السابقون أولئك المقربون. إذن أهل القرب من الله والدنو من الله والرفعة في المنزلة هم من؟ هم السابقون السابقون. فنسأل الله أن نكون منهم. قال: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. فنسأل الله جل وعلا أن نكون منهم. من هو السابق بالخيرات؟ هو الذي يبادر إلى فعل الطاعة، إلى فعل أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان من القدوات، بل هو أعظم قدوة عليه الصلاة والسلام في المسارعة إلى الخير وإلى الطاعة. ولذلك كان أمرنا الله بالاقتداء به. قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة العصر صلى مرة بصحابته عليه الصلاة والسلام، فلما سلم خرج مسرعا إلى أحد بيوته عليه الصلاة والسلام، ثم عاد عليه الصلاة والسلام. فعجب الصحابة من سرعته في الخروج ومن عودته، فسألوه عن ذلك. قال: كان في بيتي تبرا أي ذهبا فخشيت أن يحبسني. وفي مرة من المرات سمعوا وجبة أي صوتا عظيما خارج المدينة، فأخذ الصحابة يستعدون ويتهيئون للخروج للنظر ولمعرفة هذا الصوت، وإذا هم بالنبي صلى الله عليه وسلم عائدا على خيل غير مسرجة ويقول: لن تراعوا لن تراعوا. فكان أسبق الناس عليه الصلاة والسلام، وكان قدوة في ذلك. تعلم منه الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، فكانوا يسابقون في الخيرات. دعا النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصدقة ذات يوم، فقال عمر: اليوم أسبق أبا بكر، فأتى بنصف ماله ووضعه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت لأهلك؟ قال: تركت لهم مثله. وإذا بعد قليل وإذا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه يأتي بماله كله. ما تركت لأهلك؟ يقول له النبي صلى الله عليه وسلم. قال: تركت لهم الله ورسوله. فيقول عمر: والله يعني بعدها لا أسابق أبو بكر بعد ذلك. أبو بكر رضي الله عنه وارضاه يقول النبي صلى الله عليه وسلم لصحابته يوما: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال: أبو بكر أنا. قال: من عاد منكم مريضا؟ قال: أبو بكر أنا.
قال: من تبع منكم جنازة؟ قال: أبو بكر أنا. قال: من تصدق بصدقة؟ قال: أبو بكر أنا. قال: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. ما اجتمعت هذه الخصال في امرئ إلا دخل الجنة، من المسارعة إلى الخيرات. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن من هذه الأمة 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. فقام عكاشة وقال: ادعوا الله أن أكون منهم يا رسول. قال: أنت منهم. فدعا رجل آخر قال: فاز بها عكاشة. المسارعة إلى اقتناص الفرص، إلى القيام بأمر الله بأمر رسول الله، هذا لا شك أنه من أخلاق أهل الإيمان، بل من أبرز صفات أهل التقوى. ومن أعظم ما ينبغي أن نبادر إليه الفرائض، أن يسعى الإنسان إلى الصلاة. من 7 الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: رجل قلبه معلق بالمساجد، تجد حريص على صلاة الجماعة، لا تفوت صلاة الجماعة، لا تفوت تكبيرة الإحرام. نأتي إلى بعض المساجد فتقام الصلاة يمكن ما فيه إلا 3 ولا 4 في الصف، ثم نسلم وإذا صفين أو 3. المسارعة إلى الخيرات، أنت في وجودك في الصف وقربك من الإمام تكون منزلتك عند الله تبارك وتعالى بهذا القرب. ونسأل الله أن نكون ممن يقترب من أمر الله، وممن يكون قريبا من الله، ويكون جليس رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنة عرضها الفردوس الأعلى. الصحابة أو فقراء الصحابة اشتكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا فقراءهم قالوا: سبق المفردون، أو قالوا سبق أهل الدثور بالأجور يا رسول الله. سبق أهل الدثور بالأجور، يعني أهل الأموال سبقوا بالأجر لأنهم يتصدقون ولا نتصدق. الأعمال كلها الفرائض نعملها، لكن هم يتصدقون ولا نتصدق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه سبقتموهم وسبقتم من لم يفعل كذلك؟ قالوا: ما ذاك يا رسول الله؟ قال: تسبحون الله دبر كل صلاة 33، وتكبروا 33، وتحمدون الله 33، وتقولون لا إله إلا الله تختمون بها 100، فهذا خير لكم. سمع التجار وأهل الدثور سمعوا بهذا فقالوه، فشكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا: سمعوا ما قلنا فقالوا مثل ما قلنا. قال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. كلما أكثرت من ذكر الله كنت من الفائزين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. سبق المفردون. سيروا هذا جمدان جبل، يقول: سبق المفردون، يحثهم على التفرد والتميز والإكثار من ذكر الله. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. إذا تريد ترتفع منزلتك عند الله فاكثر من ذكر الله، أكثر من النوافل، أكثر من أعمال الخير، وخصوصا في مثل هذا الشهر والشهر المقبل. أنت الآن يعني تستثمر مواسم الطاعات، تهيئ نفسك الآن لدخول شهر رمضان الكريم المبارك. هذا الشهر يكون بمثابة التهيئة، ولذلك السلف الصالح رضي الله عنهم وارضاهم كانوا يجتهدون في هذا الشهر، يتفرغون لقراءة القرآن، يصومون ما شاء الله لهم أن يصوم. ولذلك نقل النبي صلى الله عليه وسلم يعني صام أكثر هذا الشهر تهيئة وكالسنة الراتبة لشهر رمضان. أسأل الله أن يبارك لنا ولكم في شعبان، وأن يبلغنا رمضان، وأن يجعلنا وإياكم من السابقين بإذنه جل وعلا. وأسأله جل وعلا أن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس: انصرفوا مغفور لكم، غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.